اللهم صل وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. على السلامة، مرحبا بكم، معكم الشيف سناء. كيف يهل علينا الصيف، أول حاجة وأهم حاجة وأبن حاجة تقريبا بصفة يومية على الطاولة التونسية هي السلطة الخضراء اللي بالطماطم والخيار. والخيار احنا نقولوا له في تونس ولد القمرة والفقوس. حبيت نتكم به. بلاش الحركة هذه اللي عملناها الكل زايد، بمعنى يلزم نستعمل ايدي باش نخلط بها السلطة وننزل شوية حتى العصارة متاع الطماطم تخرج وتتخلط مع المكونات الكل، والسلطة تجي بنينة. الحقيقة من أبن وأزين الابتكارات في الكوجينة التونسية، القائمة تطول. وتاو نقول لكم بسلامة وتشاو.